انتي لوين رايحة أمي؟ بدك تزوري قبري ما هيك أمي؟ Her damlada acı düşer gönlüme, hüzün gelir pusu kurar kalbime. Deli olur sığınamam kendime. Sen ağlarsan ben ölürüm yavrucuğum. Her damlada acı düşer gönlüme, hüzün gelir pusu kurar kalbime. Deli olur sığınamam kendime. Sen ağlarsan ben ölürüm yavrucuğum. ولا تهزك بوش التوتي، اما بحبك لو بتموتي، انا يا بنتي مزوج وزلمي. يعطيك العافية. يعافيني ويعافي غيري. أنت أكيد بتقصدني أنا. أنا كتير بحب الجلي وغسيلي مثل الفل والكوي، وأكلي كمان كتير طيب. يعني ست بيت، وفيك تقول إني عروس لقطة. ما شاء الله ما شاء الله، العين تحرسك إن شاء الله. بدي خرزة زرقاء لتحميني من العين. خود هدول. شو هدول؟ جبت لك بدل الكاسات يلي كسرتهم. لك ليش عذبتي حالك؟ لا ما تعذبت، أنا رح أغسلهم، بيكونوا مو نضاف، ورح أجلي الكاسات يلي عندك كمان. لا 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 ما في لزوم، خليني أساعدك وأجلي لك. ما في لزوم، خلص عم لك اتركيهم، لك قلت لك اتركيهم، بعدي هيك اتركيهم، شو بهيك؟ أنا فالحة خلص هاتي وبحب من الشغل ايدك، انت ما كتير. دخلك بهي القصة. قلت لك بدي خرزة زرقاء. لا تنبسط على الفاضي غانم أفندي. الدكتور قال إنك ما رح ترجع مثل قبل، بس أنت لا تحمل هم، أنا يلي رح أدير بالي عليك مثل أيام زمان. ملاكي الصغير. سامحيني لأني ما قدرت بعدك عن القصر. وما قدرت رجع لك الحياة اللي سرقوها منك يا روح أمك. سامحيني يا روحي. تركتيني ورحتي، خليتيني وحيدة. كنا رح نعيش ببيت صغير، وآخدك من المدرسة وعلى السينما لتحضري الفيلم اللي بتحبيه. نضل عم نتمشى لحتى تقولي لي ما عاد قدر. نقعد بالجنينة لحتى نرتاح من المشي. نامي على صدري وشم ريحة شعرك اللي مثل الفل. لوين تركتيني ورحتي؟ رح موت والله، رح موت. حياتي ما إلها طعمة من دونك. ليش رحتي؟ ليش تركتيني يا أمي؟ أعطيني شاي. هاي كاسة الشاي هاروني. هارون إذا بدك فوت تخبى، ها أحسن ما تاكل قتلة تانية بعدين. أنا هلأ عرفت السبب. أنو سبب؟ هي المرة اللي رافعة مناخيرها لفوق، عرفت ليش شايفة حالها علينا وعم تقلل أدب. احكي لشوف ليش. كل شي بين.